الحيطة نتلوه. شو بيك روحت الكاميرا؟ مش ابو شفيق؟ اهلا يا عمي يا عمي ابو شفيق، ابو شفيق. شو قولتك؟ في امل؟ كيف مدري كيف؟ شيل عويناتي. ايه مزبوط. لا رجعيهم دخيل الله. ما بيقفي ولا episode على فكرة ولا حلقة. كم هجموا علي 43 شخص، شقفتهم. شقفت 40 43، يعني كان علي عيوني هيك زرق، بس مع الوقت على الشمس ايه غمق. اني قبضاي، اني شو بقى معي حزام الاسود، ايه الجلد عادي. ابو شفيق احمر. روقي طولي بالك. تاكسي أبو شفيق يومياً طيلة شهر رمضان المبارك بعد الأخبار على OTV.